بمناسبة 5 جويلية عيد الاستقلال، الرئيس تبون يصدر عفوا رئاسيا لبعض من فئات المحبوسين بشروط كالناجحين في امتحاني البيام والبكالوريا. اللي راه عندها كاش ولدها في الحبس، ولا كاش راجلها في الحبس، ولا خطيبها، ولا كاش خوه وراه فايت في l'appel، غير قال عليه يخرج، parce que la grâce اللي مدوها ماشي كيما la grâce اللي ندار يمدوها. خوتي، كاين بزاف ديليات ما كانوش يدو وداو. انا دروك عيط لي مسكين صاحبي ولد حومه، خرج مسكين وكانت عنده سيمانه ملي طلقوه 10 ايام وجات la grâce ثاني، كان قضية ثاني شوية منا ودا. راكم فاهميني؟ التكوين الثاني اللي راهم صحاب تكوين جماعة اشرار ومنا ثاني يدو عطاهم. ثم ديروا في بالكم، باذن الله ربي قاعد يفرجها عليهم، وهذه الخطرة التالية اصحابنا. وهذه هي يا اخوتي، اي واحد اللي عنده خوه، اللي عندها ولدها، غير قال عليه، باذن الله غدوه غادي يعيط لك. ما يعيط اليوم، غادي يعيط لك غدوه. la grâce جات شابه. وهذه هي، والله يحفظ تبون الرئيس تاعنا اللي راه يفرج على مغبنه، على مساكين، واللي راه متسكانين للقلالين والمساكين. وهذه هي خوتنا، الله يفرجها علينا وحنا كاع قلالين. وهذه هي خوتي، راكم فاهمين؟ تسمى اللي عندها كاش ولدها راه في الحبس، غير قال على، باذن الله غدوه يعيط لك. واللي عندها كاش راجلها وولادها راه متوحشهم، باذن الله غدوه غادي يعيط.